السلام عليكم، ازول فلاون. اليوم بدات بطولة كاس العرب اللي تنظمت في قطر. اليوم تلعبوا جوج مباريات وشفتوا الافتتاح، شفتوا داك الشيء زوين وواعر. اللي غنهضر عليه هو الاعلام، التسويق للبطولات والتسويق للبلد والتسويق على قدرة تنظيم البلد لاي تظاهرة. قطر عفارت في الاعلام. انا بغيت الاعلام المغربي، الاعلام ديال بلادنا، تعلم ولو شوية من هاد الناس هادو. شفتوا داكشي واعر، بمعنى ما كاينش غير beIN Sport، كاينه beIN Sport ناقله، فهمتيني ولا لا؟ beIN Sport ناقله في الفيسبوك، اليوتيوب، فهمتيني ولا لا؟ الانستغرام، حدث ولا حرج، تيك توك، قنوات الكاس من نقل الماتش مباشرة في تيك توك، فيسبوك، انستغرام، يوتيوب، حدث ولا حرج. تلفزيون قطر، بزاف ديال القنوات القطرية داروا واحد الاشعاع لبلادهم، التنظيم ديال التظاهرة ديال المنظمة عندهم. حنا غنشوفوا شنو غيوقع عاوتاني عندنا في المغرب. هاد الدولة هادي، شوفوا دولة قطر، ماشي دولة قطرية معروفة. قطر قداش في المساحة ولا في التاريخ ديالها ولا لا، مقارنة بالمغرب مثلا. انا ما جيناش نقارنوا، ولكن اعطيونا ولو شوية من هذا الشيء، اعطيونا شنو خصنا حنا كمغرب، شنو ناقصنا من هذا الشيء هذا باش يكون عندنا هذا الاشعاع هذا، شنو ناقصنا بالضبط. انا تندخل كيطلعوا لي الماتشات، الماتش ديال اي الماتشات اللي تلعبوا اليوم، لا ديال سوريا مع تونس ولا فلسطين مع قطر، تنقلوا في التيك توك وتنقلوا في فيسبوك، يوتيوب، فيما دخلتي غتفرج فابور. تيك توك مشاو داروا الماتشات منقولين في التيك توك. حنا باقيين عندنا واحد الاعلام باقي قديم ديال الستينات وديال السبعينات، باقي قال لك خصك تشد الارضي وخصك دير l'antenne، تقلب على TNT باش تفرج. الا لقيتي هادشي، مشيتي سيتي قلبتي ولقيتي TNT باش تفرج في دارك، قلبتي TNT ولقيتيها، كتدخل كتلقى الرياضية. شنو كاين في الرياضية؟ معلق واحد، فراج ولا هذاك الاخر، جوج اللي كاينين. حشوم وعيب وعار هشام فراج يكون معلق رياضي، وتا داك خاينه اللي باقي تما سفيان رشيدي شوية. اما هذاك هشام فراج والاخر حتى هو اللي كيعلق على المباريات، لا راه علق على اخر مباراتين ديال المغرب. حشومه يكونوا هذوك في التعليق الرياضي في المملكة المغربية، عيب وعار. كون ديتو غير الشرات، ياك الشرات في الاذاعة والتلفازه، في الشركة الوطنية للاذاعة والتلفازه باقي فيها، داو كيعلق. راه الاولى ما بقاش كتنقل les matchs، داو يعلق لكم على les matchs ديال كاس افريقيا. ناضي واعر، كلشي كيبغيه، وعنده انسان على لا معلومات، لا في التعليق ديالو، في الصوت، لا في كلشي. داو يعلق على. اما تجي تقول لي رشيد ماشي رشيد، هشام فراج يعلق، حشومه وعار. الرياضية، اش من الرياضية، واش من الله رياضية هذيك، ماشي رياضية. انا كنقولها بوجه واضح، لا اعلام لنا باش نبقاو نهضروا على المغاربة كلهم طلع عليهم الدم، لان الاعلام عندنا ناقص. شنو خصنا؟ امكانيات نديروا الصينية، خصنا امكانيات. اقسم لكم يمينا انه لو تخرج شي جهة مسؤولة مثلا هادشي ديال الاعلام، يقول يا ودي، يقولوا المسؤولين مثلا هذاك العريشي ولا اللي مسؤول على القطب العمومي، يقول لك ودي الله يجزيكم بخير يا مغاربة الداخل ومغاربه الخارج، اجي وراه بغينا ندير واحد القناة بحال beIN Sport ولا هذا، ولا على الاقل الكاس ولا شي قنوات شبه ما توصلش ل beIN Sport اصلا. بغينا ندير واحد القناة راه ما عندناش امكانيات. اقسم لك يمينا حتى يجمعوا المغاربة الفلوس والدار. المغاربة كيبغيو بلادهم، باغي يشوفوا بلادهم في ابهى صوره وفي اجمل صوره. شنو خصنا؟ شنو خصنا؟ عندنا كلشي، عندنا اللي ما كاينش بزاف ديال الدول اللي فاتونا في الاعلام. والله يا خدي، والله يا سيدي، تيجمعوا المغاربة الفلوس. المغاربة كاينين في جميع الضمانات في العالم، شادين المراكز، مستثمرين كاينين باغيين غيخلصوا، غادي يدفعوا، وغادي يديروا قناة احسن ما كاين، وغيعطيو وغيجمعوا الفلوس. ولكن واش نتوما غترضاو تقولوا اننا خصنا الامكانيات وخصنا؟ ما ترضاوش، ما تبغيوش. لكن الا درتوها، الا كان اشكال ديال الامكانيات ودرتوها، والله تجمعوا الفلوس في نهارها، في ظرف اسبوع غادي تجمع دوك الفلوس اللي خاصكم باش ديروا قنوات عالمية وتجيبوا اطور. لا اعتقد ان هناك مشكل ديال الامكانيات، لان المغرب قادر انه يجيب امكانيات من اي بلاصة باش يطور. ما كايناش رغبة والله اعلم. علاش اخويا؟ عندنا ملاعب زوينة، عندنا طبيعة، مغرب واعر من طنجه للقويره. فيما مشيتي الشمال، الغرب، الجنوب، فيما مشيتي الشرق، المغرب متنوع من كلشي. خصنا الاعلام اللي يبين هذه المؤهلات. حنا بلد سياحي وخصنا نسوقوا هذا الشيء. كيفاش غتسوقوا؟ غنسوقوا عن طريق الاعلام، اعلام رياضي، اعلام، فهمتيني ولا لا؟ في اعلام ككل. علاش اخويا؟ علاش شنو خصنا حنا؟ ها كاس افريقيا غتجي، ها هي ما بقى ليها والو، بقى ليها 20 يوم ولا قل، غتجي وقال لك غيبث الارض، غينقل المباراه. شكون غيتفرج في TNT؟ بلا ما راه حتى واحد ما كيتفرج في الرياضيه، غير باش تكونوا غير تهدنوا بلا ما تصدعوا راسكم. كلشي كيتفرج beIN Sports والقنوات الاخرى اللي شارين الماتشات. ما عندكمش اصاحبي وما عندكمش. الا تقاتلنا ودرنا بث ارضي قلبنا عليه، راه التعليق عيان عندكم عباد. واش كتسمعوا ملي كنا كنقول لهم راه ولد شهيبه مو شهيبه، ولد شهيبه عيب وعار يكون معلق، حيدوه. وتا هادو ماشي معلقين. ملي كيبان شي واحد في الاعلام الرياضي في المغرب كيديو بوزراره. بوزراره كان كيدير واحد البرنامج ديال الماتش ميديان، داتو MBC 5 طق. شحال من واحد، نوفل العوامله ما بقاش عليه ضغوطات وانسحب من الاعلام الرياضي. شحال من واحد.